السلام عليكم، وياكم ست اسراء معلمة القراءة للصف الأول ابتدائي من المدرسة العراقية الألمانية. اليوم راح نشرح المطر نازل، الموضوع جديد. بس قبل لا أشرح الموضوع وأقرأ كالمعتاد إنه أعلمكم كيفية كتابة الآل إذا كانت بداية الكلام ووسط الكلام. عندنا هنا راح أعلمكم كيفية كتابة الآل. عندنا ال عليها فتحة إذا كانت بداية الكلام، وعندنا ال عليها همزة وصل إذا كانت نص الكلام. راح أعلمكم، بس أول شيء لازم أقرأ الدرس وبعدين أقطع الكلمات. إحنا عندنا شنو نقراها؟ ال هنا ال اللي مثل ما كتبت لكم وياه علمته. شنو نقرا؟ ال مطر، صوت الضمه او، صوت الفتحه صوت تنوين الضم هذا تذكير. المطر نازل، مثل ما تشوفون بالصوره المطر شبيه نازل. نشوف الولد يقول، صوت الضمه المطر نازل، البرد قليل. أنا أريد المطر. هنا همزة وصل، لأن ليش خلينا عليها همزة وصل؟ صارت نص الكلام، ما خلي فتحة، خلي همزة وصل. أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد، ماء المطر مفيد. صوت الكسرة صوت تنوين الضم راح أبدي أقرأ مرة أخرى، بس هالمرة بطريقة أخرى. المطر نازل، الولد يقول المطر نازل، البرد قليل. أنا أريد المطر، الورد يريد المطر، ماء المطر مفيد. هسه راح نبدي أعلمكم تهجي، إنه كالمعتاد في دروس اعتاديتوا عليها إنه كل مقطع لون. عندنا هنا مثل ما علمتكم مثل الدروس السابقة إنه كل مقطع لون. أول شيء ال عليه فتحة، إجا بداية الكلام أسوي عليه فتحة. ال ما عليها فتحة، عليها فتحة. المطر نتهجاها. الماء المطر. نجي على تهجي كلمة أخرى هي نازل، إنه مقطع واحد. وإز ناز، ولون مثل ما علمتكم مقطع واحد لأن صوت تنوين الضم المطر نازل. عندنا كلمة أخرى اللي هي الولد، ال عليها فتحة جت بداية الكلام. لا الولد، الولد. عندنا هنا الولد. كلمة أخرى اللي هي البرد، ال عليها فتحة جت بداية الكلام. الباء البر، البرد، البرد. أعيد تهجيها. الباء البر، البرد. عندنا هنا المطر نازل، قلناها. عندنا أنا أريد المطر. ليش راح أكتب هاي الجملة كاملة؟ انتبهوا علي. إنه أنا عليها ضمة، وأر أري، أريد. هنا
المطر. شلون اكتب عليه؟ اكتب عليها فتحه لو همزه وصل؟ همزه وصل. ليش؟ اجتي بنص الكلام. انا اريد أنا أريد المطر. أنا أريد المطر. المطر. وهنا همزة وصل. ليش حطينا همزة الوصل؟ اجت نص الكلام. أنا أريد المطر. إذا كانت بداية الكلام شنو أخلي؟ اللي هي فتحة. اللي هي فتحة. نص الكلام شنو أخلي؟ همزة وصل. همزة وصل. أنا أريد المطر. أنا أريد المطر. عندنا هنا راح أعيد الكلمات تهجيها. الماء الماء، طاروا المطر، إنه أنا إز نازل، لون نازل، والولد، الدؤ الولد، البر البر، الدؤ البرد، إنه أنا أريد المطر. شلون أقول؟ المطر. إجت نص الكلام خلينا همزة الوصل. راح أبدي أحل لكم التدريب الأول والتدريب الثاني. التدريب الأول عندنا هنا كلمة، هم منطيكم مثال وحالها لكم. راح أوضح لكم كيفية حل هذا التمرين. مطر، من نحط له شي يصير؟ المطرة. مطرة. عندنا زورقة، من نحط شي يصير؟ من نحط شي يصير؟ زو رقة. الزورقة. الزورقة. عندنا هنا ولد. ولد هنحط لها شي يصير؟ ولد. الولد. الولد. برد. عندنا البرد. البرد. قلم. القلم. القلم. ما خليتها اكتبها مرة الأخ. القلم. القلم. عندنا ورد. الورد، حطينا له صار ورد. بقال. البقال. البقال. شدة حتى ما يتكرر الحرف. البقال. البقال. قطار. القطار. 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 عندنا التدريب الثاني اللي هو هنا. شلون راح ابدي؟ هذاك انه احطها عليها فتحه، اللي اذا جتي بدايه الكلام اللي علمتكم اذا تجي نص الكلام مثلا كلمه ماء المطر جتي بالنص، شو راح احط؟ همزه وصل اللي هي ماء المطر. لاحظوا هنا كيف حطينا همزه وصل، مو اللي بيها فتحه، هاي عليها همزه وصل. عندنا الورد، نجي لون الورد. الورد شنو حطينا هنا؟ همزه وصل. الرؤد. الورد. الورد. البط، منقار البط. البط شنو حطينا علينا؟ همزة وصل، جت نص الكلام. الولد. قطار الولد. قطار الولد. القمر. نور القمر. نور القمر. نور القمر. وام وار. نور القمر. هسه بما انه حليت التدريب الاول والتدريب الثاني، التدريب الاول البيئائل عليه فتحه، اما التدريب الثاني اللي هو بيئائل عليه همزه وصل اذا كان في نص الكلام. نهايه الدرس اتمنى تكونوا استفادتوا من التدريبات، وان شاء الله نلتقي في دروس اخرى.